مرحبا، كيفكم؟ معكم بشرى في المطبخ. اليوم نحضر لكم وصفة كتير طيبة، وصفة الكعك. وهلأ خلينا نبلش بالمقادير. هلا اول شي نحتاج طحين 4 أكواب، لازم يكون متعدد الاستعمالات. هلا رح نحطه بالتدريج شوي كرمال ما يوقعوا. بعد ما ضفنا 4 أكواب من الطحين، هلا رح نضيف معلقة صغيرة محلب. هلا رح نضيف معلقتين صغار خميرة. هلا رح نضيف معلقة صغيرة ملح ممسوحة وليست ممتلئة بهالشكل. وهلا رح نضيف معلقتين كبار سكر ممسوحة وليست ممتلئة. وهلا رح نضيف معلقتين كبار زيت زيتون. هلا رح نضيف كوبين من الماء الدافئ، رح نحطه هيك ونخلط. وبرجع لكم بعد ما عجننا العجين بهالشكل. شوفوا كيف قوامها كتير طرية وهشة، منها ناشفة. اذا كانت ناشفة انه انتو بتكونوا كترتوا طحين. هلا رح نخمرها لمدة ساعة بمكان دافئ بحرارة الغرفة. بعد ما خمرنا العجين لمدة ساعتين، هلا رح نقيم. شوفوا كيف كتير منتفخة. هنفرغ منها الهواء، طبعا اكيد رح تكون ملزقة. نرشلها شوية طحين، ما منكتر كمان هيدا قوامها لين. بعد ما طلعنا العجينة من الجاط، هلا رح نقطعها دوائر. تكون شوية ملزقة. شوفوا الحجم، انتو اذا كنتم تكبروها اكتر فيكم.
عنا مي وسمسم. هلا بدنا ندهن الدوائر بالمي ونغمسها بالسمسم. هلا بدنا نحط في ختلة دائرة كمان المحلية بهالشكل. النتيجة بعد ساعة من التخمير. شوفوا كيف نفخوا كتير وشكلهم بشهي. وهلا خلينا نروح نحطهم بالفرن. بعد ما حطينا الكعك بالفرن هلا رح نحطه لمدة 5 دقايق على حرارة عالية. وهي هي النتيجة بعد ما طلعتها من الفرن. كتير طيبين وطرية، بس إذا كان بدكم نتيجة أفضل بنصحكم تحمصوا السمسم.